إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا صفي الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نجي الله، الصلاة والسلام عليك يا خليل الله، الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله، الصلاة والسلام عليك يا نور عرش الله، الصلاة والسلام عليك يا من اختاره الله، الصلاة والسلام عليك يا أول خلق الله، الصلاة والسلام عليك يا أحسن خلق الله، الصلاة والسلام عليك يا من به هدانا الله، الصلاة والسلام عليك يا رحمة من الله، الصلاة والسلام عليك يا شفيعنا عند الله، الصلاة والسلام عليك يا خاتم رسل الله، الصلاة والسلام عليك يا خيار خلق الله، الصلاة والسلام عليك يا ولي الله، الصلاة والسلام عليك يا صفوة الله، الصلاة والسلام عليك يا حجة الله، الصلاة والسلام عليك يا نور الله، الصلاة والسلام عليك يا من أرسله الله، الصلاة والسلام عليك يا من شرفه الله، الصلاة والسلام عليك يا من كرمه الله، الصلاة والسلام عليك يا من عظمه الله، الصلاة والسلام عليك يا من عصمه الله، الصلاة والسلام عليك يا من وقاه الله، الصلاة والسلام عليك يا من حماه الله، الصلاة والسلام عليك يا من كفاه الله، الصلاة والسلام عليك يا من زينه الله، الصلاة والسلام عليك يا من أدبه الله، الصلاة والسلام عليك يا من عرجه الله، الصلاة والسلام عليك يا من كلمه الله، الصلاة والسلام عليك يا من قربه الله، الصلاة والسلام عليك يا من أعلاه الله، الصلاة والسلام عليك يا من أدناه الله، الصلاة والسلام عليك يا من وقره الله، الصلاة والسلام عليك يا مهبة وحي الله، الصلاة والسلام عليك يا كليم الله، الصلاة والسلام عليك يا ابن عبد الله، الصلاة والسلام عليك يا من أبلغ رسالة الله، الصلاة والسلام عليك يا مطلع أنوار الله، الصلاة والسلام عليك يا مخزن أسرار الله، الصلاة والسلام عليك يا خاتم الأنبياء، الصلاة والسلام عليك يا خيار الأصفياء، الصلاة والسلام عليك يا شفيع الأمة، الصلاة والسلام عليك يا كاشف الغمة، الصلاة والسلام عليك يا مشهد كمال الله، الصلاة والسلام عليك يا مرآة جمال الله، الصلاة والسلام عليك يا من أراه الله، الصلاة والسلام عليك يا من أغناه الله، الصلاة والسلام عليك يا من شرح الله صدره، الصلاة والسلام عليك يا من رفع الله ذكره، الصلاة والسلام عليك يا من كلمه كلمة، الصلاة والسلام عليك يا محمد رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا زكي، الصلاة والسلام عليك يا أبطحي، الصلاة والسلام عليك يا محمد، الصلاة والسلام عليك يا أحمد، الصلاة والسلام عليك يا حامد، الصلاة والسلام عليك يا محمود، الصلاة والسلام عليك يا مصطفى، الصلاة والسلام عليك يا مجتبى، الصلاة والسلام عليك يا مرتضى، الصلاة والسلام عليك يا طه، الصلاة والسلام عليك يا ياسين، الصلاة والسلام عليك يا نبي الرحمة، الصلاة والسلام عليك يا نبي الدعوة، الصلاة والسلام عليك يا نبي العربي، الصلاة والسلام عليك يا نبي المدني، الصلاة والسلام عليك يا نبي المكي، الصلاة والسلام عليك يا نبي الحرم، الصلاة والسلام عليك يا نبي الحجاز، الصلاة والسلام عليك يا نبي الأمي، الصلاة والسلام عليك يا نبي الخفي، الصلاة والسلام عليك يا نبي الرأف، الصلاة والسلام عليك يا نبي الهاشمي، الصلاة والسلام عليك يا نبي القرش، الصلاة والسلام عليك يا نبي التقي، الصلاة والسلام عليك يا نبي النقي، الصلاة والسلام عليك يا صاحب الناقة، الصلاة والسلام عليك يا صاحب القناعة، الصلاة والسلام عليك يا صاحب الشفاعة، الصلاة والسلام عليك يا صاحب الكوثر، الصلاة والسلام عليك يا صاحب المنبر،
الصلاة والسلام عليك يا صاحب التاج واللواء، الصلاة والسلام عليك يا صاحب الخلق والحياء، الصلاة والسلام عليك يا صاحب الصدق والصفاء، الصلاة والسلام عليك يا صاحب المعراج والقربة، الصلاة والسلام عليك يا صاحب المحراب والعزة، الصلاة والسلام عليك يا صاحب النبوة، الصلاة والسلام عليك يا صاحب الشريعة، الصلاة والسلام عليك يا صاحب الحوض المورود، الصلاة والسلام عليك يا صاحب اللواء المعقود، الصلاة والسلام عليك يا نور السماوات والأرض، الصلاة والسلام عليك يا مروج السنن والفرض، الصلاة والسلام عليك يا خاتم الرسالة والنبوة، الصلاة والسلام عليك يا مظهر الشريعة والطريقة، الصلاة والسلام عليك يا معدن الحقيقة والمعرفة، الصلاة والسلام عليك يا بدر التمام، الصلاة والسلام عليك يا من ظل له الغمام، الصلاة والسلام عليك يا سيد الأنام، الصلاة والسلام عليك يا مصباح الظلام، الصلاة والسلام عليك يا أبا الأيتام، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الفقراء، الصلاة والسلام عليك يا معين الضعفاء، الصلاة والسلام عليك يا أنيس الغرباء، الصلاة والسلام عليك يا رسول الثقلين، الصلاة والسلام عليك يا سيد الكونين، الصلاة والسلام عليك يا نبي الحرمين، الصلاة والسلام عليك يا إمام القبلتين، الصلاة والسلام عليك يا جد الحسن والحسين، الصلاة والسلام عليك يا سيد الآخرين، الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين، الصلاة والسلام عليك يا محب المساكين، الصلاة والسلام عليك يا غياث الملة والدين، الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين، الصلاة والسلام عليك يا سيد المتقين، الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين، الصلاة والسلام عليك يا رسول رب العالمين. اللهم صل على محمد سيد المرسلين، اللهم صل على محمد سيد النبيين، اللهم صل على محمد سيد المؤمنين، اللهم صل على محمد سيد المسلمين، اللهم صل على محمد سيد المتقين، اللهم صل على محمد سيد الجاهدين، اللهم صل على محمد سيد المشفقين، اللهم صل على محمد سيد المنذرين، اللهم صل على محمد سيد المنجين، اللهم صل على محمد سيد المنفقين، اللهم صل على محمد سيد المخلصين، اللهم صل على محمد سيد المصلحين، اللهم صل على محمد سيد الشاهدين، اللهم صل على محمد سيد التائبين، اللهم صل على محمد سيد الخائفين، اللهم صل على محمد سيد الصابرين، اللهم صل على محمد سيد القائمين، اللهم صل على محمد سيد الراكعين، اللهم صل على محمد سيد المنيبين، اللهم صل على محمد سيد المريحين، اللهم صل على محمد سيد المجيبين، اللهم صل على محمد سيد المنعمين، اللهم صل على محمد سيد المبشرين، اللهم صل على محمد سيد المقربين، اللهم صل على محمد سيد المفروحين، اللهم صل على محمد سيد المحبين، اللهم صل على محمد سيد الملبين، اللهم صل على محمد سيد الملهمين، اللهم صل على محمد سيد المحسنين، اللهم صل على محمد سيد المبرهنين، اللهم صل على محمد سيد المتعظين، اللهم صل على محمد سيد المفلحين، اللهم صل على محمد سيد المشهودين، اللهم صل على محمد سيد المرفقين، اللهم صل على محمد سيد المقبلين، اللهم صل على محمد سيد الحامدين، اللهم صل على محمد سيد الصامتين، اللهم صل على محمد سيد المخبتين، اللهم صل على محمد سيد السامحين، اللهم صل على محمد سيد الواعظين، اللهم صل على محمد سيد المظفرين، اللهم صل على محمد سيد الساجدين، اللهم صل على محمد سيد العالمين، اللهم صل على محمد سيد الحافظين، اللهم صل على محمد سيد الصالحين، اللهم صل على محمد سيد المرزوقين، اللهم صل على محمد سيد الذاكرين، اللهم صل على محمد سيد الطاهرين،
اللهم صل على محمد سيد المطهرين اللهم صل على محمد سيد المبلغين اللهم صل على محمد سيد المشفعين اللهم صل على محمد سيد المؤلفين اللهم صل على محمد سيد المؤدبين اللهم صل على محمد سيد المصدقين اللهم صل على محمد سيد الموحدين اللهم صل على محمد سيد المقدسين اللهم صل على محمد سيد المهتدين اللهم صل على محمد سيد الفاتحين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد السالكين اللهم صل على محمد سيد الطالبين اللهم صل على محمد سيد السابقين اللهم صل على محمد سيد الصائمين اللهم صل على محمد سيد الربانيين اللهم صل على محمد سيد الطائفين اللهم صل على محمد سيد الباكين اللهم صل على محمد سيد الخاشعين اللهم صل على محمد سيد الخادعين اللهم صل على محمد سيد الجائعين اللهم صل على محمد سيد الشافعين اللهم صل على محمد سيد الراغبين اللهم صل على محمد سيد الراجين اللهم صل على محمد سيد الناجين اللهم صل على محمد سيد الرؤوفين اللهم صل على محمد سيد البارين اللهم صل على محمد سيد الواصلين اللهم صل على محمد سيد الواقفين اللهم صل على محمد سيد الوارثين اللهم صل على محمد سيد الداعين اللهم صل على محمد سيد الآمرين اللهم صل على محمد سيد الناهين اللهم صل على محمد سيد الأولين اللهم صل على محمد سيد الآخرين اللهم صل على محمد سيد الآمنين اللهم صل على محمد سيد الأميين اللهم صل على محمد سيد الأصلحين اللهم صل على محمد سيد الأملحين اللهم صل على محمد سيد الأعقلين اللهم صل على محمد سيد الأعدلين اللهم صل على محمد سيد الأفضلين اللهم صل على محمد سيد الأقربين اللهم صل على محمد سيد الأفقهين اللهم صل على محمد سيد الأشجعين اللهم صل على محمد سيد الأطهرين اللهم صل على محمد سيد الأزهدين اللهم صل على محمد سيد الأصدقين اللهم صل على محمد سيد الأرشدين اللهم صل على محمد سيد الألطفين اللهم صل على محمد سيد الأنجبين اللهم صل على محمد سيد الأكرمين اللهم صل على محمد سيد الأشرفين اللهم صل على محمد سيد الأنبياء اللهم صل على محمد سيد الأصفياء اللهم صل على محمد سيد الأولياء اللهم صل على محمد سيد العلماء اللهم صل على محمد سيد الفقهاء اللهم صل على محمد سيد الفصحاء اللهم صل على محمد سيد البلغاء اللهم صل على محمد سيد النصحاء اللهم صل على محمد سيد الخطباء اللهم صل على محمد سيد الصلحاء اللهم صل على محمد سيد الحلماء اللهم صل على محمد سيد الحكماء اللهم صل على محمد سيد الحنفاء اللهم صل على محمد سيد السعداء اللهم صل على محمد سيد الشهداء اللهم صل على محمد سيد الشرفاء اللهم صل على محمد سيد الكبراء اللهم صل على محمد سيد الكرماء اللهم صل على محمد سيد الرحماء اللهم صل على محمد سيد الغرباء اللهم صل على محمد سيد الظرفاء اللهم صل على محمد سيد النقباء اللهم صل على محمد سيد النجباء اللهم صل على محمد سيد الأقلاء اللهم صل على محمد سيد الأحباء اللهم صل على محمد سيد المسبحين اللهم صل على محمد سيد المهللين اللهم صل على محمد سيد المحققين اللهم صل على محمد سيد الشاكرين اللهم صل على محمد سيد التابعين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد المفضلين
اللهم صل على محمد سيد القوامين. اللهم صل على محمد سيد المساكين. اللهم صل على محمد سيد القانتين. اللهم صل على محمد سيد المخبرين. اللهم صل على محمد سيد الممكنين. اللهم صل على محمد سيد السياحين. اللهم صل على محمد سيد المقسطين. اللهم صل على محمد سيد المريدين. اللهم صل على محمد سيد المطيعين. اللهم صل على محمد سيد المقيمين. اللهم صل على محمد سيد القانعين. اللهم صل على محمد سيد المحدثين. اللهم صل على محمد سيد المفسرين. اللهم صل الأركعين. اللهم صل على محمد سيد الأنورين. اللهم صل على محمد سيد المحمودين. اللهم صل على محمد سيد المخلوقين. اللهم صل على محمد السيد المصطفى. اللهم صل على محمد السيد المرتضى. اللهم صل على محمد السيد التهامي. اللهم صل على محمد السيد الحجازي. اللهم صل على محمد السيد القرشي. اللهم صل على محمد السيد الحرمي. اللهم صل على محمد السيد الزكي. اللهم صل على محمد سيد العاشقين. اللهم صل على محمد سيد المعشوقين. اللهم صل على محمد سيد الفائزين. اللهم صل على محمد سيد المعلمين. اللهم صل على محمد سيد المتعلمين. اللهم صل على محمد سيد السائحين. اللهم صل على محمد سيد الناصرين. اللهم صل على محمد سيد الشافعين. اللهم صل على محمد سيد الصادقين. اللهم صل على محمد سيد المتصدقين. اللهم صل على محمد سيد التوابين. اللهم صل على محمد سيد النافعين. اللهم صل على محمد سيد المستغيثين. اللهم صل على محمد سيد الأسمعين. اللهم صل على محمد سيد المذكرين. اللهم صل على محمد سيد المتقين. اللهم صل على محمد سيد الراشدين. اللهم صل على محمد سيد الأورعين. اللهم صل على محمد سيد المستغفرين. اللهم صل على محمد سيد المستظهرين. اللهم صل على محمد سيد ولد آدم. اللهم صل على محمد البشير والنذير. اللهم صل على محمد المكي والمدني. اللهم صل على محمد النبي العربي. اللهم صل على محمد النبي التقي. اللهم صل على محمد النبي خاتم النبيين. اللهم صل على محمد الرسول رب العالمين. محمد مع الشمس إذا طلعت. اللهم صل على محمد مع الشمس إذا أصبحت. اللهم صل على محمد مع الشمس إذا أضاءت. اللهم صل على محمد مع الشمس إذا كورت. اللهم صل على محمد مع الشمس إذا نصبت. اللهم صل على محمد مع الشمس إذا زلزلت. اللهم صل على محمد مع الشمس إذا انفطرت. اللهم صل على محمد مع الشمس إذا فجرت. اللهم صل على محمد مع الشمس إذا انشقت. اللهم صل على محمد مع الشمس إذا فرجت. اللهم صل على محمد مع الشمس إذا سيرت. اللهم صل على محمد مع الشمس إذا كشطت. اللهم صل على محمد مع الشمس إذا نصفت. اللهم صل على محمد مع الشمس إذا بدلت. اللهم صل على محمد مع الشمس إذا عطلت. اللهم صل على محمد مع الشمس إذا غربت. اللهم صل على محمد مع الشمس إذا حشرت. اللهم صل على محمد مع الشمس إذا بعثرت. اللهم صل على محمد مع الشمس إذا نشرت. اللهم صل على محمد مع الشمس إذا دكت. اللهم صل على محمد مع الصدور إذا حصلت. اللهم صل على محمد مع الكتاب إذا قرئت. اللهم صل على محمد مع الحصاة إذا رميت. اللهم صل على محمد مع المياه إذا بدلت. اللهم صل على محمد مع الحاجات إذا قضيت. اللهم صل على محمد مع الدرجات إذا رفعت. اللهم صل على محمد مع الجنة إذا أزلفت. اللهم صل على محمد مع الآخرة والأولى. اللهم صل على محمد مع الليل إذا يغشى. اللهم صل على محمد مع النهار إذا تجلى. اللهم صل على محمد مع البكور والعشي. اللهم صل على محمد
بعدد القطر والمطر. اللهم صل على محمد بعدد الشجر وأوراقها. اللهم صل على محمد بعدد الأغصان وأثمارها. اللهم صل على محمد بعدد النبات وأصنافها. اللهم صل على محمد بعدد الأيام وساعاتها. اللهم صل على محمد بعدد الخلق وأنفاسها. اللهم صل على محمد بعدد الملائكة وتسابيحها. اللهم صل على محمد بعدد النجوم وكواكبها. اللهم صل على محمد بعدد الشهور وأيامها. اللهم صل على محمد بعدد البحار وأنهارها. اللهم صل على محمد بعدد الجن والإنس. اللهم صل على محمد بعدد الكواكب ومنازلها. اللهم صل على محمد بعدد الطيور وريشها. اللهم صل على محمد بعدد البر والبحر. اللهم صل على محمد بعدد الشجر والثمر. اللهم صل على محمد بعدد الشوك والشجر. اللهم صل على محمد بعدد الشفع والوتر. اللهم صل على محمد بعدد كل من آمن واتقى. اللهم صل على محمد بعدد من صدق واهتدى. اللهم صل على محمد بعدد من سبح وصلى. اللهم صل على محمد بعدد الرمل والثرى. اللهم صل على محمد بعدد منازل القمر. اللهم صل على محمد بعدد أنبياء الله. اللهم صل على محمد بعدد أخيار الله. اللهم صل على محمد بعدد أصفياء الله. اللهم صل على محمد بعدد أولياء الله. اللهم صل على محمد بعدد أتقياء الله. اللهم صل على محمد بعدد أسخياء الله. اللهم صل على محمد بعدد شهداء الله. اللهم صل على محمد بعدد فقراء الله. اللهم صل على محمد بعدد الحبوب والأشجار. اللهم صل على محمد بعدد الليل والنهار. اللهم صل على محمد بعدد حركات الصائمين. اللهم صل على محمد بعدد سكنات القائمين. اللهم صل على محمد بعدد ذرات الأرضين. اللهم صل على محمد بعدد الخلائق أجمعين. اللهم صل على محمد بعدد الخواطر والظنون. اللهم صل على محمد بعدد ملح العيون. اللهم صل على محمد بعدد خير مما يجمعون. اللهم صل على محمد بعدد الأسماء الحسنى. اللهم صل على محمد بعدد البلاد والقرى. اللهم صل على محمد بعدد الورى والثرى. اللهم صل على محمد بعدد الحدائق وأشجارها. اللهم صل على محمد بعدد السفر ومنازلها. اللهم صل على محمد بعدد الشرف وأشرافها. اللهم صل على محمد بعدد السماوات وكواكبها. اللهم صل على محمد بعدد الأفلاك وبروجها. اللهم صل على محمد بعدد الأجساد وأرواحها. اللهم صل على محمد بعدد الطبائع وأمزاجها. اللهم صل على محمد بعدد الأحياء وأمواتها. اللهم صل على محمد بعدد ما أحاط به علمك. اللهم صل على محمد بعدد كلماتك وألفاظك. اللهم صل على محمد بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على محمد بعدد من صام شهر رمضان. اللهم صل على محمد بعدد ليلة البراءة. اللهم صل على محمد بعدد قائمين ليلة القدر. اللهم صل على محمد بعدد ذرة ألف مرة. اللهم صل على محمد بعدد أنفاس المخلوقات. اللهم صل على محمد بعدد كلماته التامات. اللهم صل على محمد بعدد أشعار الموجودات. اللهم صل على محمد بعدد سواكن سبع الأرض والسماوات. اللهم صل على محمد بعدد الحروف الألواح والمصاحف. اللهم صل على محمد بعدد كل شيء في الدنيا والآخرة. اللهم صل على محمد بعدد شامل العدل والإحسان. اللهم صل على محمد بعدد كامل الفضل والامتنان. اللهم صل على محمد بعدد إلى البر والإحسان. اللهم صل على محمد بعدد عالي القدر والمكان. اللهم صل على محمد بعدد ملء الميزان. اللهم صل على محمد بعدد ما اختلف الملبان. اللهم صل على محمد بعدد ما تعاقب العصران. اللهم صل على محمد بعدد ما تكرر الجديدان. اللهم صل على محمد بعدد
من اليوم إلى يوم ينفخ. اللهم صل على محمد بعدد العطيات والخيرات. اللهم صل على محمد بعدد المعراج والقدر. اللهم صل على محمد بعدد من صلى عليه. اللهم صل على محمد بعدد من لم يصل عليه. اللهم صل على محمد كما ينبغي الصلاة عليه. اللهم صل على محمد كما أمرتنا بالصلاة عليه. اللهم صل على محمد عند ذكره يوم القيامة. اللهم صل على محمد كما تحب وترضى أن يصلى عليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم ربنا إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد في الأنبياء وعلى اسمه في الأسماء وعلى جسده في الأجساد وعلى قبره في القبور وعلى روحه في الأرواح وعلى قلبه في القلوب. اللهم صل على محمد الذي وضع وزره ورفع ذكره. اللهم صل على محمد الذي عرض له السماوات وملكوتها. اللهم صل على محمد الذي عرض له البحار وعجائبها وحيتانها. اللهم صل على محمد الذي عرض له النار بأبدانها ودركاتها. اللهم صل على محمد الذي صاحب الموقف المعظم. اللهم صل على محمد الذي صاحب الموقف الأعظم. اللهم صل على محمد الذي بعث في الظلم. اللهم صل على محمد الذي كشف عن أمته النقم. اللهم صل على محمد الذي رسول العرب والعجم. اللهم صل على محمد الوفي بالعهود والضمم. اللهم صل على محمد الذي سبقت أمته الأمم. اللهم صل على محمد الذي أوتي جوامع الكلم. اللهم صل على محمد الذي انتظم بوجوده العالم. اللهم صل على محمد الذي علت كلمته الكلم. اللهم صل على محمد الذي شاف السقم. اللهم صل على محمد من لم يضل وما غوى. اللهم صل على محمد من أوحى إليه ربه ما أوحى. اللهم صل على محمد من لم ينطق عن الهوى. اللهم صل على محمد من نطق وحيا يوحى. اللهم صل على محمد من علمه شديد القوى. اللهم صل على محمد من دنا فتدلى. اللهم صل على محمد من كان قاب قوسين أو أدنى. اللهم صل على محمد من صدق فؤاده ما رأى. اللهم صل على محمد من كسر اللات والعزى. اللهم صل على محمد من لم يؤثر الحياة الدنيا. اللهم صل على محمد من بلغت مناياه المنى. اللهم صل على محمد من وعدته أن يرضى. اللهم صل على محمد من هديته فاهتدى. اللهم صل على محمد من جزيته بالحسنى. اللهم صل على محمد من نهيته فانتهى. اللهم صل على محمد من كان فؤاده أوفى. اللهم صل على محمد من ربه خلق الذكر والأنثى. اللهم صل على محمد من ربه رب الشعرى. اللهم صل على محمد من أبار ربه قوما طغى. اللهم صل على محمد من زاره الملأ الأعلى. اللهم صل على محمد من ربه أهلك عادا الأولى. اللهم صل على محمد من نزل عند سدرة المنتهى. اللهم صل على محمد من بلغ عند جنة المأوى. اللهم صل على محمد من رأى من آيات ربه الكبرى. اللهم صل على محمد من ما زاغ بصره وما طغى. اللهم صل على محمد من علم الصحف الأولى. اللهم صل على محمد من ذكر اسم ربه فصلى. اللهم صل على محمد من له الآخرة والأولى. اللهم صل على محمد من له دار خير وأبقى. اللهم صل على محمد من له الدرجات العلى. اللهم صل على محمد من له الرفيق الأعلى. اللهم صل على محمد سيد الكائنات. اللهم صل على محمد معجز الموجودات. اللهم صل على محمد المرفوع إلى الخلاق. اللهم صل على محمد المحمول على البراق. اللهم صل على محمد المبعوث إلى خير الأمم. اللهم صل على محمد المبعوث بأكرم الصفات والشيم. اللهم صل على محمد الشمس الطالع. اللهم صل على محمد النجم الساطع. اللهم صل على محمد المؤيد بالنصر. اللهم صل على محمد الرحيم على الأمة. اللهم صل على محمد الكاشف الغمة. اللهم صل على محمد
القائد إلى الجنة. اللهم صل على محمد رسول الملك المنان. اللهم صل على محمد رسول الملك الديان. اللهم صل على محمد المحمود في كل مكان. اللهم صل على محمد المشهود في البلدان. اللهم صل على محمد المبعوث إلى كافة الإنسان. اللهم صل على محمد المسؤول عن الخذلان. اللهم صل على محمد المعصوم عن الكفر والطغيان. اللهم صل على محمد الناطق بالقرآن. اللهم صل على محمد الواعظ بالقرآن. اللهم صل على محمد القارئ بالقرآن. اللهم صل على محمد الهادي الإنس والجان. اللهم صل على محمد الواهب اللؤلؤ والمرجان. اللهم صل على محمد الغالب بالسلطان. اللهم صل على محمد الظاهر بالبرهان. اللهم صل على محمد الدافع للكفر والطغيان. اللهم صل على محمد العابس عن الكذب والبهتان. اللهم صل على محمد المنجي من النيران. اللهم صل على محمد المبلغ إلى الجنان. اللهم صل على محمد مرتفع الشأن. اللهم صل على محمد الناشر بلا كتمان. اللهم صل على محمد الثابت على التكلان. اللهم صل على محمد الداعي إلى الإيمان. اللهم صل على محمد المليح الوجه والبيان. اللهم صل على محمد الصافح عن أهل العدوان. اللهم صل على محمد الماحي البدعة والعصيان. اللهم صل على محمد الهدنا للأجفان. اللهم صل على محمد المرغب إلى الخيرات الحسان. اللهم صل على محمد الكليم الملك المنان. اللهم صل على محمد الفسيح اللسان. اللهم صل على محمد البديع البيان. اللهم صل على محمد العجيب البيان. اللهم صل على محمد سليم الجنان. اللهم صل على محمد العظيم الأقران. اللهم صل على محمد العميم الإحسان. اللهم صل على محمد الطويل الأحزان. اللهم صل على محمد المعطي الأمان. اللهم صل على محمد المونس الإنسان. اللهم صل على محمد المثقل الميزان. اللهم صل على محمد المرفوع الشأن. اللهم صل على محمد المكرم بالروح والريحان. اللهم صل على محمد المعجز للخلق بالقرآن. اللهم صل على محمد الفصيح الكلام. اللهم صل على محمد الفقيه العلام. اللهم صل على محمد الشفيع لكل الأنام. اللهم صل على محمد البدر التمام. اللهم صل على محمد المطهر من الآثام. اللهم صل على محمد المبشر بالمقام. اللهم صل على محمد ذي الشرع والأحكام. اللهم صل على محمد ذي الجود والإكرام. اللهم صل على محمد ذي العفو والإنعام. اللهم صل على محمد أفضل الكرام. اللهم صل على محمد ذي الخلق العظيم. اللهم صل على محمد ذي القلب السليم. اللهم صل على محمد ذي الورد المستقيم. اللهم صل على محمد ذي العطاء الجسيم. اللهم صل على محمد ذي الجنة النعيم. اللهم صل على محمد السيد الرؤوف الرحيم. اللهم صل على محمد رسول الملك القديم. اللهم صل على محمد ذي الكرم العميم. اللهم صل على محمد ذي العزة المقيم. اللهم صل على محمد السيد الحكيم الكريم. اللهم أعطنا المرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الطول والإنعام. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا خاتم الأنبياء. السلام عليك يا صاحب اللواء. السلام عليك يا حبيب الفقراء. السلام عليك يا معين الضعفاء. السلام عليك يا سيد المرسلين. السلام عليك يا شفيع المذنبين. السلام عليك يا صاحب الكوثر. السلام عليك يا شفيع الأكبر. اللهم صل على محمد ما يبقى من التحية شيء. اللهم صل على محمد ما يبقى من البركات شيء. اللهم صل على محمد ما يبقى من الصلاة شيء. اللهم صل على محمد ما يبقى من التحنن شيء.
اللهم صل على محمد إذا ذكره الأبرار. اللهم صل على محمد ما اختلف الليل والنهار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل شيء في الدنيا والآخرة. صلاة الله وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع خلقه على محمد سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم النبيين ورسول رب العالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وعترته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وجبرائيل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل ومنكر ونكير وعلى حملة العرش والكرام الكاتبين وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد في كل وقت وأوان وحال وزمان عدد ما خلقت وأضعاف ذلك كله بأضعاف لا يحصيها غيرك إنك فعال لما يريد. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة لا ينقطع مدها ولا يحصى عدها، صلاة تشحن الهواء وتملأ الأرض والسماء. وصل عليه وآله حتى ترضى برحمتك يا أرحم الراحمين.